اللي عنده الماكينة ديال نسكافيه دولتشي غوستو، انا ننصحو بهاد القهوة هذه البنات. عرفتوا كي جاتني؟ انا جربتها قبل ما نبارطاجيها معاكم. شوفوا تبارك الله الكرتونه شوف شحال فيها، راه فيها 90 حبه بعدا، وكل هذه فيها تقريبا 10. وشوفوا تبارك الله شحال، يعني الكرتونه عامرة. شفتوا؟ راه اختي ما تشربي اسبريسو، ديري كافي امريكانو، ديري اللي عجبك اختي. المهم غنوض دابا نصايب معكم وحده اخرى حيت بقيت صوره الغدا، ضروري خصني نشرب هذا القهوة. يلا هاتي اختي قهوة من داك الشرفة. شوفوا تبارك الله اللون ديالها، شو الريحة، الريحة بعدا خصكم تشموها يا اختي، غزاله. ايوا يلا اختي نشربوا قهوتنا ونصنتوا ليها. بسم الله. واعرة، انا بلا سكر اختي شربتها.